السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت هاد ربطات ديال النعناع المعاش، ماشي اي نعناع. وكاين هنا الزنجبيل اي داك الاخضر، وهنا الليمون اي الحامض. الله يحفظكم، انا مروحه اي بيا الزكام ولكن الحمد لله على كل حال. غادي ناخذ هاد النعناع، قطعته هكذا، غسلته مزيان لان كيكون فيه التراب وكيكون فيه اي حاجه كتغسلوه مزيان هكذا حتى كيولي الماء يبقى ابيض هكا ترونسبارون. خديت حتى الحامض تا هو وغسلته مزيان. وهاد الزنجبيل تبارك الله غالي الرابعه اي 250 غرام كتباع ب 300 ريال، اي 15 درهم. المهم هنا غناخذ هذا الزنجبيل هكذا. نتوما الا ما عندكمش هذا الزنجبيل هكذا خضر، خذوا هذاك اللي كيكون بودره، ماشي مشكل، ولكن هذا كيكون باقي طري، كيكون المكونات فيه مزيانين. هنا غنقشروا هكذا بهذا السكين هكذا على هذا الشكل، نقشرها غير نص ديالها، ما غنكثرش انايا لان غندير غير كميه قليله. وهاد المكونات كيليقوا للرواح اي الزكام، ولكن شويه كيهمدوا عليك شويه، ماشي كيداووا كاع 100%، ولكن كيهمد عليك الزكام، ما كيبقاش عندك داك الالم بزاف، الصداع ديال الراس ولا اي حاجه. المهم من بعد غادي نحك هذا الزنجبيل في الحكاك هكذا رقيقه. غادي ناخذ الحامض اي الليمون، واما تعصروه اولا تحكوه حتى هو بالحكاكه. انا غادي نحكو بالحكاكه هكذا باش يولي عندي حتى هذوك اللب لداخل، حتى هو غيبقى ليا نديرو حتى هو في هذا المحلول هكذا. غنحكو وكنعرفوا بان الليمون او الحامض هو علاج لمجموعه واسعه من الامراض، لانه كيحتوي على نسبه عاليه من الفيتامين سي. هنا غناخذ سكينجبير او زنجبيل وغنحكو. الزنجبيل هو كيعالج كذلك الصداع ويخفف من الآلام، وهو كذلك كيخفف من أعراض نزلة البرد، وكيعالج التهابات الحلق ويخفف من السعال وكيعزز عملية الهضم. ضفته الآن على عصير الليمون أي الحامض، حركوا شوية هكذا. المهم الحامض سبق وقلت لكم أن فيه فيتامين سي، وهو كذلك كيعالج مجموعة من الأمراض بحال السعال، بحال عسر الهضم، وأشياء أخرى بحال حصي ديال الكلي. المهم غناخذ هذا المزيج ما بين الزنجبيل والليمون، غادي نديرو هنا في هذا الإبريق أو البراد، ثم غندير فوق منهم النعناع. والنعناع كذلك مهدئ للأعصاب وكيسكن أو يسكن آلام البطن، يطرد الديدان من المعدة والأمعاء، وهو كذلك يساعد على الهضم، يخفف من الزكام والسعال. ويستعملونه في تحضير معجون الأسنان لأنه يحتوي على الكالسيوم والفوسفور. ومن مكوناته البروتين، الزيت، الياف والكربوهيدرات. المهم هاد المكونات كاملين كيتلاقاو في شيء واحد، هو تخفيف الصداع وتخفيف مثلا السعال اي الزكام. المهم هنا عندي الماء طيب اي خاصو يكون غليان، وضفتو ليهم هنا، عمرت هاد البراد. غناخذ ملعقه وننزل النعناع، لان الا ما نزلتوش النعناع كيتحرق، خاصو يكون تحت في الماء لتحت. هنا غنضيف ملعقه تقريبا ونصف، اي ملعقه صغيره ونصف ديال العسل اللي خصو يكون حر، اي ما يعادل ملعقه كبيره. وكلنا كنعرفوا العسل والفوائد ديالو، ومن بينها انه يساهم في تهدئه الجهاز العصبي ويعالج السعال كذلك ونزلات البرد، يمنع الالتهابات، والمهم عنده عده فوائد اخرى.
مثلا يساعد في علاج عسر الهضم، ويحد من التهاب الأمعاء وأشياء أخرى. المهم هو هذا العسل والمكونات الأخرى كيتلاقاو في شيء واحد أو شيئين، أنهم يهدئوا من السعال ومن ألم الصداع. هنا حركت شوية هكذا باش يذوب، وغادي نخلي هاد البراد تقريبا نصف ساعة، عاد غادي نشربه. هنا واحد السيده قالت لي بان غتاخدي الليمون فقط بلا ما ديري هادشي كامل، غتاخدي ليمونه هكا حامضه وغادي تطحنيها بالعلف ديالها بكل شيء، وغديريها في الماء وتطبخيها. ولكن انا جاتني بان الا مشيتي تدرتي لها هذاك العلف ديالها، اي داك النواه اللي كتكون داخل كتحررها بزاف. اذا انا علاش درت هذه الوصفه من الاحسن. وكاين وصفات اخرى حتى هي كتهدأ من هذا السعال. الله يحفظنا ويحفظكم منه، لان هذا هو الفصل ديال الزكام وهاد الامراض. المهم في هذا الفصل الا بغيت تبدلوا الحوايج ديالكم، اي ملابس، قد اللي كنتو لابسين قد اللي تلبسوا، لان كيكونوا الامراض في هذا الفصل. المهم انا كيف قلت لكم غنخلي البراد حتى يطلق مزيان، ما غنديروش فوق النار، غنديرو هكا، ما فيه لا اتاي ما فيه حتى حاجه، في هذه المكونات فقط. هنا دازت نصف ساعه، غادي نوريكم كيفاش اللون ديال هانتوما شفتوه، هذا اللون ديال الحامض اي الليمون. غادي نشرب ونقول لكم كي داير المذاق ديالو، وهانتوما كتشوفوا اللون ديالو هكذا. بسم الله. غزال من الجمله الاولى كيبان لكم بانه زين غزال. هانتوما تبارك الله، ونتمنى الشفاء لكل الناس المراض، الله يشافيهم والله يرفع علينا هذا الوباء القاتل يا ربي امين. المهم هنا الكاس الاول هاني شربته، غادي نضيف كاس اخر. هانتوما تشوفوا، ولكن هذه الوصفه من الاحسن نظري انا، من الاحسن شربوا هاد الكيسان بالليل ونعسوا باش تعرقوا شويه. هاد الوصفه زوينه حتى في المذاق، ماشي مره بحال الوصفات الاخرى. كاين اللي كيدير الثوم الزنجبيل والحامض، انا الثوم كيكون شويه كيلسع. هاد الكاس الثالث غتقولوا شربت كلشي. هانتوما غيبان لكم بان ما بقاش. تبارك الله، فيه 3 كويسات. اللي وصل هنا له جزيل الشكر، والله يحفظكم من الامراض، وشكرا.